الهم. أعاذكم الله من الهم والحزن. الهم، الغم، الحزن، الضيق، القلق، التوتر، الاكتئاب، الحزن، إلى غير ذلك من الأوصاف. هذا الهم ضيف ثقيل، ضيف ثقيل جدا جدا، يسكن لا في غرفنا ولا تحت الفرش ولا في المجلس جالس. المشكلة في الهم أنه يسكن القلب ويسيطر على العقل، حتى أن بعضنا أيها الإخوة والأخوات يعيش الآن ظاهر حياته جنة، فلة وسيارة وعيال وراتب وخير وصحة، لكن هنا حزن يكاد يفجر صدره، وهنا هم يكاد يبدد ساعات فرحه. وقبل ما نبدأ عن الهم وعلاجات الهم وأسباب الهم، الهم ما هو؟ الخوف من الأمر المستقبل اللي بيحصل بكرة خايف منه، والحزن الخوف من الألم الماضي. يعني بعضنا يناظر قدام خايف، يتلفت وراء خايف، يا أخي متى ترتاح إذن؟ واليوم مضيعه. كثير من الناس حقيقة في زمن زادت فيه النعم، بيوت ومكيفات وسيارات وخير وملابس وطعام ومطاعم ورزق، ومع ذلك زاد الهم. أحبابي، هنا وقفة قبل أن أبدأ في الهم. أتدرون أن أهل الجنة أول ما يدخلون الجنة، أتدرون ماذا يقولون إذا اجتلسوا على الأرائك وتقابلوا وفي القصور وفي الدور ومع الحور ومع الأنهار والجنان ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا، ودائما مبتسمين ويتقابلون؟ ماذا يقولون؟ الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، لأن الدار الدنيا أصلها دار أحزان. واحد يقول يا شيخ دنيا كدر، لم تأتي بشيء جديد، هي دار الكدر. هذه الدار الله ما أراد لعباده وأوليائه وأصفيائه أن يعطيهم في الدنيا شيء. الله جل الله ما أراد لعباده أن يأخذوا في جائزتهم وجوائزهم شيئا في الدنيا، إنما دار الكرامة في الجنة. الدنيا طبعت على كدر، وأنت تريدها صفوا من الأقذاء والأكدار، دار الهموم. لماذا والوجوه سكنها الهم؟ لماذا الضيق في الصدور؟ لماذا؟ والعاقبة بيد الله. والله إن أولياء الله المتقين الصالحين اللي صلى وقرأ وصلى على محمد صلى الله عليه وسلم، هؤلاء ما يعرفون الهم، ما يعرفون الضيق. ليس لأنهم ليسوا بشرا، هم بشر، لكنهم يعرفون أنهم في دار الأحزان والأكدار، فيتعاملون مع همومها ومع أكدارها بما يجب لها دون أن ينقلوا إلى صدورهم شيء. نزل من الصدرك الهم، بس بشرط سنضع حلول. وقبل ما أذكر الحلول، في دراسة تقلق أي أحد، منظمة الصحة العالمية تقول من أعوام أن أكثر من حوالي 400 مليون إنسان على كوكب الأرض مصابين بالاكتئاب، وأن أجمل دول العالم جمال مثل سويسرا وغيرها من الدول التي جمل الله أرضها وتضاريسها أنهار ومروج خضراء ومطر هتان وجمال الطبيعة الراقية، مع ذلك أجمل الدول في العالم وأغنى دول العالم على مستوى دخل الفرد في العالم هي تساوي أكثر دول العالم انتحارا. سبحان الله، كيف جملت حياتهم بالجمال الذي وضعه الله لهم في سيارات ومصانع ومروج وأنهار وخير وفنادق، ومع ذلك مكتئبين. يشتربون الخمرة في الغرب. ليه يشرب الخمر؟ يشرب الخمر بعضهم حتى ينسى، مع أنه ساكن في فندق 5 نجوم، وراكب سيارة ما أدري بكم، وساكن قصر، وساكن ما أدري إيش، ومطلات على أنهار، ومطلات على شلالات، ومع ذلك يحط المسدس وراح يشرب الخمر عشان يغيب عقله. ووالله الذي لا إله غيره لا علاج له بحق إلا في دين الإسلام. أولئك خوت أرواحهم خواء روحي. نعم كملت دنياهم، لكن أن عندنا رب
وعندنا رب عظيم سميع قريب مجيب رحيم رحمن ودود منان سبحانه وتعالى. أنينك إذا أن خرج منك الأنين آخر الليل سمعه. ولذلك من ذنون عندما عليه الصلاة والسلام عندما التقمه الحوت وهو مليم، ظلمة بحر وظلمة ليل وظلمة بطن الحوت، كان في غم ولا مو بغم؟ أنت يا المهموم. ذنون كان تحت الأرض تحت قاع البحر في ظلام الليل الدامس وظلام البحر الدامس وظلام بطن الحوت الدامس، فلما تمتم بقوله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فنجيناه من الغم. نجاه ربي من الغم. أنت عندك غم ما هو بربع عشر 1% من غم ذنون، ومع ذلك فرج الله كربك، فرج الله كربه. إذن عندنا دين يجعل حتى الهموم عبادات. عجيب، الهم يكفر الذنوب؟ الهم عبادة؟ نعم والله الهم عبادة. ما يصيب المؤمن من هم ولا غم ولا وصب ولا نصب، حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. وهنا على طاري الشوكة، أنا أقول لكل مريضة وكل مريض يأخذون حقن الأنسولين، اللي تأخذ إبرة الأنسولين واللي يأخذ إبرة الأنسولين، أبشرك كل غزة إبرة وكل ضربة إبرة تكفر الإبرة إلى الإبرة ذنوبك كلها الصغائر. إن من أسباب الضيق والهم هذا أيها الأحباب عدم معرفة العبد ربه. صدقون من بعضنا ما يعرف ربي كما ينبغي. يعرف أن فلان عنده فلوس وبيسلفه، وفلان بيقرضه، وفلان بزوجه، وفلان بيوظفه، وفلان، لكن ما درى المسكين أن كل فلان وفلان وفلان لا يمكن أن يصلوا إليه السعادة إلا إذا شاءها رب العالمين. علاقتك بالله تخرج الهم من قلبك. ولذلك تلقى بعض الناس وجهه فيه رضا، يقولون ارتفع السكر، ارتفع غيره، ارتفع الغاز، ارتفع كذا، زادت الأراضي، انقصت الأراضي، ما همه، عايش ويقول للناس أنا موكل أمري إلى الله. من الأسباب أيضا التي تسبب هذا الألم اللي يشعر به الناس من الضيق والهم هو وسوسة الشيطان. ودائما الشيطان أحبابي له زبائن، لهم مواصفات خاصة يصب في قلوبهم الهم. تسأل بعض الناس مهموم ليه؟ بس أنا حزين، ويبدأ يتحدث إما عن المستقبل وهو الهم، ولا عن الماضي وهو الحزن، ويشعر. لا يوسوس لك الشيطان، دائما غدا أفضل، واللي ماضي قضاء الله وقد حل.